بس خليني افتح لكم التبريد. ما في داعي، انا قاعد طبيعي. بس هاي يجيبون لي.